عسلامة، مرحبا بكم الناس كل، فيديو جديد على قناتكم مستر سايبر نت. انا هادي وهذه قناتي مستر سايبر نت، نحكي فيها في كل ما يخص cyber security والسلامة المعلوماتيه بالدارجة التونسية وبطريقة سهلة ومبسطه. فيديو اليوم باش نحكيو فيه على ال DoS attack، واذا كانك مهتم بكل ما يخص cyber security تنساش تخلي like و subscribe، وخلينا نبداو الفيديو بتاعنا. نفترضوا لو عندنا عامل في guichet يخدم من 8 متاع الصباح لل5 متاع العشية، ونفترضوا في النهار يخدم 50 ورقة maximum، ونفترضوا الاوراق هذوما يجيو عبر الانترنت، بحيث انه ال guichet اللي يخدم في ال guichet globalement باش يلقى الاوراق يصححهم ويتعدى. كيما حكينا، ال max نتاعه يخدم 50 ورقة في النهار. فش يجي يعمل لنا المخترق والا الهاكر؟ يجي يبعث par exemple 150 ورقة لك السيد هذاك. السيد هذاك باش يبقى مشغول فيهم، اللي هو ماشي في باله هذوكم اوراق مستحقهم شكون، يكونوا fake هما الاغلبيه، يكون مش في باله هو مستحقهم شكون، ويبدا يخدم فيهم، يتريتي فيهم من غير ما يعرف ال source اللي هي راي جاية من عباد ما عندهمش علاقة بالخدمة اللي باش يخدمها هو globalement. فيبقى يتريتي فيهم، وقت اللي يجي اي انسان براني external، اي client اخر بالرسمي مستحق ورقه، يقول له راني مشغول، راني busy، ما نجمش نخدم لك الورقة نتاعك خاطر déjà قاعد نخدم في اوراق اخرين. فهذه مثال تبسيطي على الاخر. خلينا ندخل شوية في التكنيك، لان ايش باش يعمل globalement DDoS attack ولا DoS attack، denial of service بالضبط؟ يجي for example عندنا server، ال server هذا for example عنده هو في الاخر كما حكينا ordinateur. ال server هذا for example ال RAM تاع 4 giga RAM، 4 gigabyte for example، CPU 2 مثلا Pentium ولا Intel Core i3، حاجة كيف كيف for example، ولا وال disque dur نتاعها نفترضوا عندها 1 تيرابايت ولا 265 gigabyte for example. به، لان ال plafond ال maximum نتاع ال traitement اللي ينجم يخدم ال serveur هذا for example يخدم 60 ورقه، 60 request، يقبل 60 request في الدقيقه، sinon يتبلوكا for example. باهي، فاش باش يجيو يعملوا لهناك الهاكرز؟ لنا باش الهاكرز باش يحاول يبعث requests، يبدا يبعث في requests لك ال serveur هذاك باش يخليه busy، باش يخليه يرزان، يبقى يعمل في traitement fake، باش اي انسان كي يجي باش يدخل يكسيدي في الاخر، que ce soit على ال site والا ال serveur globalement هذاك، ال traitement اللي باش يعملها ال serveur يقول له راهو ما نجمش، راهو busy، راني قاعد نخدم في حاجة اخرى، وتبقى ال request نتاعها متبلوكيا. زيد نبعد بكم اكثر. هذه نحكي قبل، تو ولا يعملوا ال servers والا اللي عندهم les serveurs globalement؟ ولاو يبلوكيو اذا كان عندي request جايين من نفس ال IP، for example جاييني 1000 request من نفس ال IP، نبلوكيهم خاطرهم يتحسبوا mal request، خاطرهم قاعدين يتبعثوا ب façon قوية ورا بعضهم، ب façon سريعه، فماهوش نتاع using عادي، ماهوش نتاع utilisateur عادي، باز نتاع attack، فيبلوكيهم. لنا كالعادة الهاكرز خموا شوية وقالوا برا حتى احنا نعملوا ال methods نتاعنا ولا نلقوا ال solution للحاجات هذوما globalement، للمشكلة هذه globalement. فجاوا عملوا صنعوا حاجة ولا جابوا المخهم حكاية اسمها ال botnet. ال botnet هي عبارة على اجهزة مخترقه، des IP différents، يتحكم فيهم جهاز واحد من تالي اللي هو متاع الهاكر، يبعث عن طريقه for example كل device باش يبعث 100 request في الدقيقة for example، فهمني؟ كي تجمعهم الكل مع بعضهم تلقاهم على حسب الاجهزة مش نلقاهم مثلا 1000 1000 request، نفس ال serveur، نفس ال device globalement، فلنا يصير denial of service. فنتصوركم لنا فهمتوا الناس كل نظريا ايش معناها denial of service ولا DDoS attack. فخلينا نبداو في تطبيق نفسر لكم شنو كيفاش نجم تعمل DDoS attack صغرونا local. Alors باش نمشيو لل Kali Linux كالعاده. اول حاجة انا باش نمشي نخدم لنا ال Wireshark just باش نشوفوا شنو هما ال request كيفاش قاعدين نتحدوا globalement. فباش نخدم ال Wireshark. ال Wireshark هذه تكابتي شنو قاعد يخرج ولا شنو ال packets اللي قاعدين يخرجوا ولا ال request اللي يخرجوا من ال device نتاعك ولا اللي داخلين ال device نتاعك globalement. Voilà، عندي ثلاثة ولا اربعة request. Donc هذه حبيت juste باش نفسر لكم شنو باش يصير شوية اخرى. So sudo su، okay، sudo su، ايه نعمل لنا؟ باش نستعملوا tools اسمها hping 3. So. Hping 3، باش نعمل --flood-1، والا خلينا نمشوا قبل كل شيء نعملوا -help باش نشوفوا شنية هال hping هذه وشنية تعطينا globalement. ف hping -v تعطيك ال version، count، interval، et cetera et cetera. خلينا نشوفوا ال flood تعمل. قال لك send packet as fast as possible، don't show reply. هذه ايش تعمل بالضبط؟ تبعث packets، على الاغلبية باش يكونوا UDP packets، تبعثهم ب manière تكون fast و généralement يكونوا من غير ما تستناش reply، معناتها juste تبعث des requêtes ping في ساعة fast معناها. Alors باش نستعمل زاد حاجة اخرى اللي هي ال one. So voilà، 1 اللي هي البروتوكول، or باش نستعمل البروتوكول ICMP اللي هو يعتمد على ال ping globalement. ف voilà، هذا شنو باش نستعمله احنا توا globalement. فباش نعمل for example باش نعمل hping اللي هي كما حكينا مبنية على ال ping، hping 3 --flood-1. باش نستعمل البروتوكول هذاك، باش نعمل 192 for example 168.1.18. ولاحظوا معايا تو باش يصير لنا في ال Wireshark. Look، شوف عدد ال requests باش يبدو خارجين توا ورا بعضهم. Bon، خليني نبعث وخاطر ال device هذه مسكره globalement، فباش نمشي لل device نتاعي، باش نعمل ipconfig باش نشوف شنية ال voilà .14. فباش نستعمل .14 ونشوفوا ال requests لنا كيفاش باش يخرجوا. Voilà، اغزروا في اقل من دقيقة وصلنا لاكثر من 36 الف request في اقل من quelques secondes. ف voilà، لنا باش يبدا ال device نتاعي يبعث في ICMP packets ورا بعضهم لل device، فبالتالي ال device باش يرزن وباش يبدا يبلوكي اي request اخرى جاية من اي device اخر globalement. Bon، هي لنا بالطبيعة باش تكون protected، déjà حتى الكاميرا بدات تلاقي جرة requests الخارجين هذوما. Voilà، OK، به، فلنا ايش باش يصير globalement؟ Normalement هو في ال servers الحديثين globalement جدد ولاو يبلوكيو اي request داخلين ولا جايين من نفس ال IP. فال hacker شو يعمل؟ For example يخدم IP اي مثلا بال hping في device هذا ولا ثلاثة ولا اربع device ات فرد وقت، يحاولوا يبعثوا requests ولا يبعثوا الكمية الهائلة ذيك نتاع requests globalement لنفس ال serveur، فبالتالي ال serveur يتبلوكا ويتيح ولنا تصير ال denial of service والا DoS attack. ف merci beaucoup الناس الكل، يعطيكم الصحه. فيديو اليوم كان خفيف شويه، ما حبيتش نخلي نهار السبت ونهار الاحد من غير فيديو. فالفيديو الجاي ان شاء الله باش نحكيو اكثر بطريقة معمقة على حاجة اخرى ان شاء الله. ف peace out.